السلام عليكم الإخوان، كي راكم؟ مزيانين؟ أموركم هانية؟ جمعة مباركة الإخوان. اليوم الإخوان جبنا لكم واحد دوبليكس اللي جا في المدينة الإخوان طنجة، اللي جا مع أوتيل هيلتون، الطابق الخامس الإخوان. الإخوان الكوزينة كبيرة، في واحد البلاكار هنايا. هاد الدوبليكس الإخوان تيمشي بالفراش، المساحة ديالو 85 متر. هنا الباب ديال الدخل الشقة اللي عندنا الإخوان. هنايا الصالون الإخوان، واحد الطواليت صغيرة. دابا الإخوان نطلعو للطبقة الفوقانية. كما قلنا الإخوان تمشي بالفراش، الطابق الخامس، المساحة 85 متر. الإخوان الدوش كبيرة تبارك الله. تما الإخوان كان واحد ال fuite ساعة تصلح، بقى غير شوية الصبغة وصافي. والثمن الإخوان مولا قطعة 115 مليون، كما هي بهاد الفراش اللي فيها بكلشي. الموقع ديالو في المدينة في حدائق الأندلس، وراء فندق هيلتون. الإخوان البيت كبير تبارك الله. الإطلالة على واحد جوج la piscine تما، كاين العمارة فيها جوج ديال la piscine. الإطلالة السكنة مشمشة تبارك الله الإخوان، وعندي جوج جهات. كما قلنا الإخوان، دوبليكس، الثمن الإخوان، 115 مليون، المساحة 85 متر. كما تشوفوا السكنة مشمشة تبارك الله. الإطلالة واحد البلاكار كبير، واحد الماريو في الحيط هنا كبير مفيكسي في الحيط. هاد البيت كبير تبارك الله، فيه 3 الفروشة. والسكنة نقية مشمشة، البيوت واسعة الإخوان، والثمن مزيان على حسب الموقع اللي كاين الإخوان. الموقع ديال حدائق الأندلس اللي وراء فندق هيلتون الإخوان، اللي في المدينة في طنجة. ومرحبا بالجميع الإخوان، وإلى فيديو آخر إن شاء الله.